السلام عليكم ورحمة الله. معكم هشام بومني من قناة المعلومة تي في. مرحبا بكم أصدقائي فيما كنتم. كما كنعرفوا جميع، أي دار إلا كنلقاو فيها واحد الشخص ولا جوج اللي كيعانيو من واحد المشكل اللي هو كبير بزاف، المشكل ديال الشخير. يعني هذا المشكل اللي كيكون غالبا السبب ديالو ضيق في التنفس، يعني الإنسان مكياخدش راحته في التنفس، وبالتالي كيبقى كيعاني يوميا، وكيعاني حتى دوك الناس اللي حداه حتى هما كيكونوا كيعانيو معاه. اللي ما عارفينش ان الحل او الحلول الحمد لله يعني اليوم اصبحت متعدده. فقط خصنا غير نقلبوا. داكشي علاش اليوم جبت لكم واحد جهاز اللي الثمن ديالو رخيص بزاف، والمنفعه ديالو كبيره، لانه يعني هو حل لهاد الحاله هذه ديال الشخير اللي كيعاني منها بزاف الناس. الجهاز طبعا يعني هو يعني صنع صيني، واشتريته يعني من الانترنت بسعر رخيص. غادي نقول لكم الثمن ديالو شحال، وايضا نوريكم يعني فين غادي تلقاوه الموقع وطريقه الشراء. بدء الجهاز هو كالتالي، لاحظ معي. يعني جهاز صغير. هذا الجهاز هذا كيدار في الانف كما كتلاحظوا. يعني الداخل ديالو توجد يعني فيه واحد المساعدات اللي كما نقولوا كيخليوك تنفس بأريحية أكثر. لاحظ معايا، يعني فيها ثقوب. كاين تما لداخل شي جهاز آخر هو اللي كيساعدك على التنفس. بالنسبة لهذا يعني الثمن ديالو فهو كيختلف من $2 حتى ل $10، يعني من 20 درهم حتى 100 درهم مغربية. كيختلف حسب الجودة ديالو وحسب يعني الشركة المصنعة. كما لكم طريقة الاستعمال فهي بسيطة، يعني فقط كديرو في الأنف ديالك كما كتشوفوا في الصورة. أما طريقة الشراء يعني أنا شريته من ألي إكسبريس. كما كتلاحظوا يعني في عدة ماركات، وكيختلف الثمن ديالها من جهاز إلى آخر. يعني لك أنت أن تختار ما شئت حسب مقدورك. إذا هذا الفيديو هادشي اللي نقدر نقولو في هذا الفيديو هذا. نتمنى تكونوا استفدتوا، ويعني ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو، لأن بزاف د الناس اللي كيعانيو من هذا المشكل ديال الشخير. كملاحظة أخيرة، يعني هذا يعني تمت التجربة ديالو، يعني وهو ذو فعالية. وملاحظة أخيرة فقط، يعني كاين اللي كيقول يعني أني كندير مراجعات لهاد المنتوجات الصغيرة، يعني كنحصل عليها مجانا. للتصحيح فقط، يعني هذه المنتوجات يعني أنا أشتريها شخصيا، يعني ولا أقوم بأي مراجعة. فقط شي حاجة كتعجبني كندير لها المراجعة من تلقاء نفسي، يعني بلا يعني ليست مجانية ولا غير ذلك. فقط يعني من خلال اسم قناتنا المعلومة تي في كتكون عندنا معلومة كنبغي نشاركوها معكم، ونشوفكم في فيديو آخر.